او جيب لنا الباندا صندوق، مرحبا. هذا هو الصندوق. déjà فما معناتها هذوما جوابات، c'est bon. اسمع يا باندا، مش كل شيء لعبه يولي، معناتها فما حاجات sérieuses. تجيب صندوق وانت sérieux واحد، voilà. donc هذا هو الصندوق مسكر، مفاتحه عندك ونحط وتحط فيه باش نحط تو ال 100 جواب هذايا. قداش déjà عندنا؟ 300 جواب. 300 جواب. 300 جواب، donc ل3 ايام، هذا النهار الرابع. هذايا مو تعرفوا كي تشريو كوبا فما ثلاثة مفاتيح، ها، وثلاثة مفاتيح عندي. هذايا المفتاح الاول، هذايا المفتاح الثاني، نحلوه. شد معايا باندا هكا. donc ينجم يكون مثلا فما numéro متكرر على كل يوم مثلا. هي قرعه تجبد معناها بصفة معناها. على قد واحد ما يجاوب ويشارك، على قد ما chance ينجم يكون من 100 فما واحد. وفما واحد ينجم يكون عنده ثلاثة اربعة SMS ات، ثلاثة جوابات، اربع جوابات، 10 جوابات. ثلاثة جوابات. وانا كي نحط جوابات نحاول نفرقهم، وفي نفس الوقت نحاول نعاود نخلطهم من جديد، لانه اللي يلعب من الاول ولا من الاخر كيف كيف، لانه بعد نحاول نخلوضهم مع بعضهم حتى القدم واللي عملوا في الايامات الاولى كيف كيف ينجموا يعاودوا يطلعوا. donc القرعة باش تتم على الجوابات الكل ليلة النص، باش نشوفوا الفايز نتاع السيارة الفورد. اللي يشارك يظل لازم يكون بشر. لا يوليك ربي مسيو. ونعاود نسكر. نعاود نسكروا الصندوق. ما تخليش copie عند المنشط هكاك par hasard، ثقة لا. لا المنتج ولا المنشط. لا باهي. donc كل يوم 100 كيما هكا يتحطوا حتى النهار تفضل. نهار 15. حتى نهار ليلة النص. ليلة النص ان شاء الله. ليلة النص، donc في رمضان باش ناخذوا هذوكم وباش نختاروا منهم شكون ربح.